إذا بالنسبة للإكزامان 3 أو الامتحان الثالث عندي بالنسبة للإكزيرسيس 1 التمرين الأول دوني لا فورمule des produits obtenus lors de la réaction de PENT1 CH3 CH2 CH2 C triplisant CH avec مع H2O HgSO4 plus H2SO4 مع 2H2 platine مع 2Br2 مع 2HBr مع H2PD désactivé ومع RMJX puis CH3Br ومع R2BH puis H2O2OH- ومع NH2 puis C2H5Br يعني كتعطي البرودوي من يرياجي هاد السبسترا اللي هي في هاد الحالة يعني السين فغي اللي هي CH3 CH2 CH2 C triplisant CH يعني من ترياجي مع H2O تعطي البرودوي من ترياجي مع H2O مع 2H2 بلاتين مع 2Br2 مع 2HBr مع H2PD désactivé مع RMJX ومن بعد H3Br ومع R2BH puis H2O2 plus OH- مع NaNH2 puis C2H5Br. إذا بالنسبة للإكزيرسيس 2 التمرين الثاني compléter la suite des réactions ci-dessous permettant une synthèse de bêta-méthylnaphthalène O. إذا عندي السؤال الأول إذا عندي هاد لالسين فغي كما قلت H C triplisant CH كيرياجي مع NaNH2 كيعطيني البرودوي A. من بعد البرودوي A كيرياجي مع هاد لي دو برودوي كنحصل على البرودوي B اللي لا فورمول ديالو C5H8O. من بعد البرودوي B كيرياجي مع SOCl2 كنحصل على البرودوي C. من بعد البرودوي سي كيرياجي في المرحله الاولى مع ام جي ومع سي او 2 ومع اش 2 زو وكنحصل على البرودوي دي اللي لا فورمول ديالو سي 6 اش 8 او 2. من بعد البرودوي دي كيرياجي مع اش جي 2 بلس اش بلس اش 2 زو كنحصل على البرودوي او. هاد اش جي 2 بلس جايه من اش جي اس او 4 و اش بلس جايه من اش 2 اس او 4 يعني جايه من هذوك لي دو كاتاليزور اللي شفناهم في ليكزيرسيس 1. اذا في هذه الحاله كنحصل على البرودوي او. Le produit E qui réagit مع SOCl2 كنحصل على البرودوي F. Le produit F كيحصل على هذا لو برودوي كما كتلاحظوا. اذا هذا لو برودوي كي رياجي مع H2SO4 كونسونطري دلتا كنحصل على البرودوي G اللي هو لو بلو ستابل. يعني غالبا في هذا يعني ملي تشوف لو بلو ستابل بمعنى راه يكون عندي دو برودوي وكنرسم لو برودوي لو بلو ستابل. اذا السؤال الثاني عندي هذا لو برودوي كما كتلاحظوا امين كي رياجي مع CH3 اي اللي كتسمى يودور دو ميثيل كنحصل على البرودوي اش. لو برودوي اش كي رياجي مع اش جي او اش كنحصل على البرودوي اي. هاد لا رياكسيون كتسمى رياكسيون ديليميناسيون دو اوفمان. اذا كنزيد دلتا يعني الشوفاج صغير كنحصل على البرودوي جي. من بعد لو برودوي جي كي رياجي في المرحله الاولى مع CH3 اي المرحله الثانيه مع اش جي او اش ودلتا يعني نفس الامر يعني كنطبق نفس الرياكسيون ديليميناسيون او نفس المراحل ديال رياكسيون ديليميناسيون ديال اوفمان. اذا كنحصل على البرودوي كا اللي لا فورمول ديالو سي 5 اش 8 دي ان يعني كيكون عنده فيهم دو ليزون دوبل. بالنسبه للسؤال الثالث عندي البرودوي جي كي رياجي مع كا وكان يعني دلتا سيكلو اديسيون كنحصل على البرودوي ال. لو برودوي ال كي رياجي مع ان ا بي اش 4 وكنحصل على البرودوي ام. Le produit M qui réagit مع H2SO4 concentré delta وكنحصل على دو برودوي N و N'. إذا N و N' كندير لهم أروماتيزاسيون وكنحصل على هذا البرودوي كما كتلاحظوا O. هذا هو البرودوي O اللي كنحصل ليه في الفينال اللي هو كيسمى بيتا ميثيل نافطالين. إذا بالنسبة للسؤال الأول établir la structure des composés A, B, C يعني حتى ال N و N'. السؤال الثاني donner le nom et le mécanisme de la réaction G plus K donne L. بالنسبة l'exercice 3 on désire rétablir la structure d'un alcène A اللي la formule ديالو C18H20. Pour cela on procède à son oxydation avec l'ozone O3 et hydrolyse en présence d'un agent réducteur le zinc. إذا عندي واحد l'alcène A كندير له الاكسيداسيون O3ZN كنحصل على البرودوي B اللي هو acétone plus le produit C اللي هو aldéhyde. إذا l'acétone B et l'aldéhyde C obtenus sont ensuite comparés à deux échantillons préparés de la manière suivante. إذا عندي pour B عندي هاد البنزين كي رياجي مع H3COClAlCl3 كنحصل على البرودوي B. pour C عندي B كي رياجي مع H3MgPr في المرحلة الثانية مع H2O وكنحصل على البرودوي D. le produit D كي رياجي مع BCl5 وكنحصل على البرودوي E. من بعد او كي رياجي مع MgCO2 H2O وكنحصل على البرودوي F. من بعد F كي رياجي مع SOCl2 وكنحصل على البرودوي G.
من بعد جي كندير له هيدروجيناسيون كاتاليتيك وكنحصل على هذا البرودوي سي. كما كتلاحظوا هذا هو الستركتور ديال البرودوي سي. اذا السؤال الاول établir la structure de tous les composés représentés par des lettres en déduire celle de A. إذا السؤال الثاني sachant qu'une 6-dihydroxylation avec KMNO4 régulier de l'alcène A donne un mélange de stéréoisomères RS-SR. إذا déterminer la stéréochimie de A expliquée en donnant les deux stéréoisomères. إذا بالنسبة للحل ديال هاد ليكزامان سوليسيون بالنسبة ليكزيرسيس 1 عندي سبسترا اللي عطاونا في ليكزيرسيس 1 CH3 CH2 CH2C تريبليزون CH السين فري السين فري. قلنا بأن أهم حاجة في الالسين فري هو أن هاد اش كيكون اسيد. إذا السين فري كيرياجي في التفاعل الأول مع H2O HgSO4 بلس H2SO4. إذا هنا كندير كيوقع هاد CH كتولي CH3 و C دوبليزون O، يعني كما كتلاحظوا كنحصل على سيتون. نفس الامر الى رياجه هاد السبسترا رياجات مع 2H2 بلاتين كتسمى هيدروجيناسيون كاتاليتيك، يعني رياكسيون داديسيون تفاعل اضافه، يعني اش تفيكس في هذا الكربون اش ثاني في الكربون الثاني نفس الامر اش تفيكس في الكربون اش في الكربون الثاني، يعني هيدروجيناسيون كاتاليتيك كومبليت، يعني كامله. كما كتلاحظوا كنحصل على هاد الالكان. كما كتلاحظوا هاد الاربعه ديال الهيدروجينات كيتفيكساو في هاد لي دو زاتوم ديال الكربون ديال تريبليزون، لان الالسين لو سونتر رياكسيف الالسين هو هاد لي ليزون بي، يعني اي حاجه تفيكسا في الالسين تفيكسا في لي دو كربون ديال تريبليزون. اذا نفس الامر الى رياجه هاد السبسترا مع 2BR2 بروماسيون، يعني كندير رياكسيون داديسيون، يعني بي ار يتفيكسا في الكربون الاول، بي ار في الكربون الثاني، البي ار الثالث في الكربون الاول، البي ار الرابع في الكربون الثاني، وكنحصل على هذا البرودوي كما تلاحظوا. اذا بروماسيون. نفس الامر الى رياجه مع 2HBr، يعني هنا كندير رياكسيون داديسيون سولون لا ريغل دو ماركوفنيكوف، يعني اش يتفيكسا في الكربون لو بلو هيدروجيني، بي ار في الكربون الثاني. نفس الامر بالنسبه للجزيئه الثانيه ديال HBr، يعني اش يتفيكسا في الكربون لو بلو هيدروجيني، بي ار في الكربون الثاني، وكنحصل على هذا البرودوي كما كتلاحظوا اش تفيكسا في الكربون الاول، يعني هادوك لي دو هيدروجين تفيكساو في الكربون الاول اللي هو الكربون لو بلو هيدروجيني، واللي دو زالوجين تفيكساو في الكربون الثاني، والليزون تريبل ولات ليزون سامبل. اذا نفس الامر الى رياجه مع H2PD ديزاكتيفي هيدروجيناسيون، يعني اش يتفيكسا في الكربون الاول اش في الكربون الثاني، وليزون تريبل تولي ليزون دوبل، وكنحصل على السين. نفس الامر الى رياجه مع RMGX بلس H3BR، هنايا هاد RMGX يعني باز تري فورت، هما لي زورغانوماليزيا هما لي باز لي بلو فورت في الشيمي اورغانيك، يعني لي زورغانوماليزيا هما لي باز لي بلو فورت في الشيمي اورغانيك. و اورغانوماليزيا راه هو كيتصرف كيف ما قلنا عليه، راه هو نيكليوفيل و باز في نفس الوقت، يعني نيكليو يتصرف كوم ان نيكليوفيل لا لقى في لو ميليو رياكسيونيل ان الكتروفيل اي اتاكي، ويتصرف كوم ان باز الى لقى في لو ميليو رياكسيونيل ان هيدروجين اسيد اي اغاشي. اذا هنايا يتصرف كوم ان يعني كوم ان باز. اذا كندير لي شارج بارسيال دلتا موان دلتا بلس، لان الكربون بلوز الكترونيغاتيف من المغنيسيوم. اذا يتصرف كوم ان باز لان لقى ان هيدروجين اسيد في لو ميليو رياكسيونيل اللي هو هيدروجين اسيد اللي هو ديال الالسين فري، يعني كي اغاشيف وكنحصل وكيتفورما ليا ليون اسيتيلور. من بعد هذيك السي موان اللي هو ليون اسيتيلور كي اتاكي يعني الالكتروفيل ديال الديريفي الوجينيس H3BR، لان البروم بلوز الكترونيغاتيف من الكربون. كندير هنايا دلتا موان دلتا بلس، هذيك السي موان كي اغاشي كي اتاكي هذا الالكتروفيل ديال الديريفي الوجيني، وهذا H3 تفيكسا في الكربون كما تلاحظوا كنحصل على هذا البرودوي. اذا الى رياجه مع هذا السبسترا هذا الالسين فري لا رياجه مع R2BH بوي H2O2 بلس OH موان اللي كتسمى هيدروبوراسيون دان السين. اذا هنايا كنحصل على الديهيد كما تلاحظوا، يعني هاد سي نزيد عليها H2 وهاد سي دوبليزون او، يعني كنحصل على الديهيد غير الانتي ماركوفنيكوف، يعني اش يتفيكسا في الكربون لو موان هيدروجيني و الاكسجين تفيكسا في الكربون الثاني كما تلاحظوا. الى رياجه مع هاد الالسين فري كما تلاحظوا الى رياجه مع NaNH2
اللي هي اميدور دو الصوديوم، اللي هي اون باز تري فورت. يعني هذه كتسمى اميدور دو الصوديوم، وهي اون باز تري فورت. يعني في السوليسيون ديالها، يعني منها تكون اون سوليسيون في لامونياك ليكيد كتفكك لهذوك الايونات المكونه لها، لانه سي ان كومبوزي ايونيك، يعني كيتفك الى ان ا بلس ان اش دو موان. اذا هذا ان اش دو موان هو لا باز، اذا كيتسمى انيون اميدور هو اون باز تري فورت. اذا هذا هو الايون رياكتيف، هذا هو الايون المتفاعل. اذا و ان ا بلس كيتسمى ايون صوديوم، ion spectateur. إذا NH2 moins qui arrache l'hydrogène acide ديال الألسين فري. وإذا هذاك وكنعرفوا بأن كتوقع لا روبتور هاد الليزون اللي ما بين الكربون والهيدروجين. وكنعرفوا بأن الكربون بلوز إلكترونيغاتيف من الهيدروجين، لأن الكربون عنده 2 الإلكترونيغاتيفيتي 2,55 والهيدروجين عنده 2,2. لأن إذا في هذه الحالة الكربون غيكون بلوز إلكترونيغاتيف من الهيدروجين، وهو اللي ياخذ لو دوبلي إلكترونيك ديال الليزون. إذا وكنحصل على ايون اسيتيلور، يعني الكربون خدا لو دوبلي الكترونيك ديال ليزون، غتوليو عنده ان شارج نيجاتيف. اذا هاد الدوبلي كنقدر نعبر عليهم هاد جوج نقاط كما كتلاحظوا، لانه هاد الدوبلي ليبر اللي كنرسموه يعني ان تري، يعني خط، نقدر نرسمو على شكل جوج نقاط اللي كيعبروا على جوج ديال الالكترونات، زوج الكتروني حر، دوبلي ليبر. اذا هذا كيتسمى ايون اسيتيلور، اللي لا فورمول ديالو ار سي تريبليزيون سي موان، وكنوتراليزي بان ا بلس اللي هو ايون صوديوم. كيف ما كتلاحظوا هنا كتكون بحال ليزون ايونيك ما بين الكربون والصوديوم، ليزون ايونيك. الفرق ما بين ليزون ايونيك وليزون كوفالونس هو ان ليزون كوفالونس كتربط ما بين جوج ديال الذرات، يعني كيكون عندهم ما بيناتهمش واحد الفرق كبير ديال الالكترونيغاتيفيتي. بار كونتر في ليزون ايونيك كتكون كتربط ما بين جوج ديال الذرات بيناتهم واحد الفرق كبير ديال الالكترونيغاتيفيتي. اذا هذا كيتسمى اسيتيلور دو صوديوم، يعني من يزيد ان ا بلس ولا سميتو اسيتيلور دو صوديوم بلس ان اش 3، لان ان اش 2 موان مني خدا اش بلس ولا ان اش 3 امونياك. من بعد هاد البرودوي كيرياجي مع ديريفي الوجيني، هذا كيتسمى ديريفي الوجيني ولا الوجينور دالكيل. اذا كما كتلاحظوا سي اش 3 سي اش 2 بي ار، هذا ان بون نيكليوفيل. هاد الدوبلي ليبر ديال الكربانيون ان بون نيكليوفيل. اذا هنا عندي دلتا موان دلتا بلس، لان لي زالوجين كلهم بلوز الكترونيغاتيف من الكربون. اذا هنايا هاد النيكليوفيل كي اتاكي الالكتروفيل ديبار ديال البروم، وكنحصل كما كتلاحظوا كنرسم نفس هاد يعني الاستركتور ديال الايون اسيتيلور. هاد الدوبلي ليبر كتولي ليزون ما بين كتربط ما بين سي اش 2 سي اش 3 اللي جاي من ديريفي الوجيني. اذا كما كتلاحظوا السين دي سبستيتي. اذا انطلقنا من السين فغي وحصلنا على السين دي سبستيتي، يعني درنا الاركيلاسيون ديال الالسين فغي. اذا الان ننتقلوا ليكزيرسيس 2 التمرين الثاني. اذا كومبليتي لا سويت دي رياكسيون سي دو سو بيرميتون اون سينثيز دو بيتا ميثيل نفتالين او. اذا السؤال الاول عندي هاد الالسين فغي اس سي تريبليزون سي اش. اذا كيرياجي مع ان ا ان اش 2 اللي هي اون باز تري فورت اميدور دو صوديوم، كتاغاشي اش ليدروجين اسيد ديال الالسين فغي، وكنحصل على هاد البرودوي. كما كتلاحظوا كان هاد الليون اسيتيلور كيرياجي مع هاد لي دو برودوي. هنايا دلتا موان دلتا بلس. اذا هذا نيكليوفيل كي اتاكي الالكتروفيل، ترانسفير دو شارج، يعني كتحل هاد الليزون، كتفكك هاد الليزون اللي بين الكربون والاكسجين، وكنحصل على كما كتلاحظوا هاد اش سي تريبليزون سي. كما كتلاحظوا ليزون سي اش 2 هي هاد سي اش 2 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 او موان غتاغاشي اش من اش 2 وغيولي او اش كيف ما كتلاحظوا. اذا هذا هو البرودوي بي اللي لا فورمول ديالو سي 5 اش 8 او. اذا هذا البرودوي بي كيرياجي مع اس او سي ال 2. هنا قلنا كنبدل فقط او اش بالسي ال، لانه الكول ملي كيرياجي مع اس او سي ال 2 اللي كيسمى كلورور دو سيونيل، كنبدل فقط الجروبمون هيدروكسيد او اش كنبدلها بالسي ال كلور كما كتلاحظوا. اذا هذا هو البرودوي سي. لو برودوي سي كيرياجي في مرحله اولى مع ام جي، في المرحله الثانيه مع سي او 2، في المرحله الثانيه مع اش 2. اذا لو برودوي سي هو ديريفي الوجي كما كتلاحظوا، هيرياجي مع ام جي. هاد ام جي تجي في بلاصه تجي ما بين الكلورو والكربون، يولي اورغانومانيزيا. من بعد اورغانومانيزيا يرياجي مع سي او 2 ومن بعد مع اش 2 او، وكنحصل على كما كتلاحظوا سي دوبليزو او اش اسيد كاربوكسيليك. اذا هذا هو البرودوي دي اللي لا فورمول ديالو سي 6 اش 8 او 2. اذا كان هادوك لي فورمول شيميك يعني يساعدوا في المعرفه ديال هذاك البرودوي اللي حصلت عليه واش البرودوي صحيح او لا. اذا ننتقلوا الان نفس البرودوي دي كيرياجي مع اش جي 2 بلس اش بلس اش 2 او. اذا هاد اش جي 2 بلس راهي جايه من اش جي اس او 4 و اش بلس جايه من اش 2 اس او 4. اذا
في هذه الحاله كما كتلاحظوا كنحصلوا على هذا البرودوي، يعني هذا سي اش كتولي سي اش 3 وهذا سي دوبليزون او، يعني كنحصل على سيتون كما كتلاحظوا. اذا هذا الشيء شرحناه في الشابيتر ديال لي زالسين، هاد التفاعل شرحناه في الشابيتر ديال لي زالسين، يعني هذاك السي اش كيولي سي اش 3 والكربون الثاني دوبليزون او. من بعد هذا البرودوي او كيرياجي مع اس او سي ال 2 اللي كتسمى كلورور دو تيوني، كنبدل فقط او اش بالسي ال كما كتلاحظ. هاد او اش كنبدلها بالسي ال فقط، كنرسم نفس البرودوي كنبدل فقط او اش بالسي ال. من بعد البرودوي اف ولا ولا بهذا البرودوي كما كتلاحظوا. اذا هذا البرودوي كنرياجي مع اش 2 اس او 4 كونسونطري دلتا. اذا هنايا كي كندير ديزيدراتاسيون ديال الناكل، كنحيد او اش من ذرتي كربون متجاورتين، وكنحصل هذيك ذرتي الكربون اللي حيت منهم او اش ولات بيناتهم رابطه ثنائيه. اذا هذا هو البرودوي جي لو بلو ستابل، لان كنحيد او اش من هذا الكربون. وهنايا ملي كنقول ازاله الماء من الكحول او لا ديزيدراتاسيون ديال الكول، كنحيد او اش من ذرتي كربون متجاورتين، يعني هنا يعني او اش نحيدها من هذا الكربون والاش من هذا الكربون، او لا من هذا الكربون، لان كنقولوا بان كنحيدوا او اش من ذرتي كربون متجاورتين. اذا هنايا كنقارن بلا ستابيليتي ديال كل برودوي، يعني الا حيدت اش من هذا الكربون يعني يعطينا هذا البرودوي، الا حيدت من هذا اش من هذا الكربون ليزون دوبل تفورمي هنايا، وكنشوفوا هنا برودوي لو بلو ستابل. اذا كنلقاو ان هذا البرودوي هو لو بلو ستابل. اذا هذا هو البرودوي جي. من بعد ندوزو للسؤال الثاني. عندي هذا الامين كما كتلاحظوا كيرياجي مع سي اش 3 اي. اذا دائما الامين ملي كيكون عنده 3 ليزون كيكون عنده هذا الدوبلي ليبر كما كتلاحظوا. هنا كندير دلتا موان دلتا بلس، كندير لي شارج بارسيال فوق اليودور دو ميسيل. اذا هذا نيكليوفيل كي اتاكي الالكتروفيل ديبار ديال اليود، وكنحصل على هذا ليون دامونيوم كواترنير. اذا كما كتلاحظوا ان بلس كتولي هاد لازوت كيولي عندها اون شارج بوزيتيف. من بعد هذا كندير اي موان. اذا هذا هو البرودوي اش. من بعد البرودوي اش كيرياجي مع اش جي او اش اللي كتسمى هيدروكسيد دارجون. اذا اش جي او اش منها يكون في السوليسيون، يعني تفكك الايونات المكونه ليه اللي هي اش جي بلس او اش موان. اذا كيتفكك اش جي بلس او اش موان، وثاني كنرسم نفس الليون دامونيوم كواترنير بلاص اي كندير فقط او اش موان اللي هي لا باز. اذا هنايا او اش موان كتاغاشي ليدروجين اون بوزيسيون بيتا، يعني او اش موان كتاغاشي، يعني هنا كتكون هاد الرياكسيون ديال هاد الاليميناسيون دو اوفمان، هاد التفاعل كيتسمى اليميناسيون دو اوفمان. لا باز او اش موان كتاغاشي ليدروجين اون بوزيسيون بيتا. الا لقيت دو بوزيسيون بيتا او اش موان كتاغاشي ليدروجين اون بوزيسيون بيتا و لو بلوز اسيد، يعني كنقارن الا لقيت دو هيدروجين اون بوزيسيون بيتا كنقارن بيناتهم شكون هو لو بلوز اسيد. اذا هنايا كما كتلاحظوا هذا هو البرودوي اي بلس اش جي اي، لان اش جي بلس رياجات مع اي موان، اش جي بلس اي موان كيعطيني اش جي اي. اذا دلتا اذا هاد ان هذا الكربون اللي مباشره مرتبط مع لازوت كيتسمى الفا 1، وهنا بيتا 1. نفس الامر من الجهه الاخرى الفا 2 بيتا 2. او اش موان هتاغاشي ليدروجين اون بوزيسيون بيتا وليدروجين لو بلوز اسيد. اذا هنايا عندي اش وهنا عندي اش. كيف تلاحظوا هاد اش 3 جروبمون دونور ديليكترون. اذا هنايا هاد الجروبمون دونور ديليكترون ملي كيعطي لي زيليكترون كيخفض لاسيتيتي ديال هاد الهيدروجين هذا. بار كونتر غيكون هاد اش بلوز اسيد من هاد الهيدروجين، لان هاد الهيدروجين حداه واحد الجروبمون دونور ديليكترون اللي هو سي اش 3 كيعطيه لي زيليكترون وكيخفض كيديمينيي لا بولاريتي ديال هاد ليزون ما بين الكربون والهيدروجين. اذا او اش موان اغاشي هاد الهيدروجين اون بوزيسيون بيتا 2 لانه لو بلوز اسيد من الهيدروجين الثاني. وكنحصل كما تلاحظوا هاد لي دو زيليكترون كينضافوا هنا كيشكلوا رابطه ثنائيه، وكتفكك السيكل هاد لي دو زيليكترون كينضافوا فوق الازوت، وكنحصل على هاد البرودوي كما تلاحظوا. اذا هاد البرودوي كيرياجي مع اش 3 اش جي او اش دلتا، يعني كنكرر نفس هذوك المراحل ديال الاليميناسيون دو اوفمان، وكنحصل على هاد البرودوي كما تلاحظوا. يعني كندير الالكيلاسيون ديال هاد لازوت، يعني يولي الليزون اش 3 اللي جايه من اليودور دو ميسيل باش كنحصل على ايون دامونيوم كواترنير. ومن بعد يرياجي مع اش جي او اش موات اغاشي ليدروجين اون بوزيسيون بيتا لو بلوز اسيد، غتفكك تفورما دوبليزون هنا الديبار ديال لامين تيرسيير. اذا كيف ما كتلاحظوا وكنحصل على هاد الالسين كيف ما كتلاحظوا اللي هو الالسين اللي عنده لا فورمول ديالو سي 5 اش 8 دي ان، يعني دوبليزون كما كتلاحظوا بلس لامين تيرسيير اللي هو لو جروبمون بارتون ولا نيكليوفيج بلس H2O، لأن OH مني أغاشت H ولات H2O.
بالنسبه للتفاعل الثالث اولا السؤال الثالث رياكسيون دو ديال سالدير، كيكون عندي واحد كنشد هاد الكا اللي لقيت البرودوي اللي لقيت دابا اللي لا فورم ديالو سي 5 اش 8 دي ان كونجوغي بي سيغما بي، عنده 4 الكترون بي، كيرياجي مع جي دينوفيل 2 الكترون بي. اذا هنايا كيتسمى دلتا سيكلو اديسيون، كيتسمى رياكسيون دو ديال سالدير. اذا هاد الدوبلي ليبر كنقدر نحطها نديرها هنايا، راه كيبقى نفس البرودوي. اذا هنايا كان هاد لي زيليكترون بي كي اتاكيو هاد الكربون، لي زيليكترون بي كي اتاكيو هاد الكربون ترانسفير دو شارج تفورمانيا ليزون دوب و كنحصل على هاد البرودوي ال. اذا البرودوي ال كيرياجي مع ان ا بي اش 4، كنحصل على البرودوي ام كما كتلاحظوا، يعني فقط بلاص او درت او اش كما كتلاحظوا ان ا بي اش 4. اذا هذا البرودوي ام رياجه مع اش 2 اس او 4 كونسونطري دلتا، كنحصل على البرودوي ان كما كتلاحظوا. كندير ديزيدراتاسيون دان الكول، يعني كنحيد او اش و اش من درسي كربون متجاورتين، وهذوك درسي الكربون اللي حيت منهم او اش و اش فورمات بيناتهم رابطه ثنائيه. هذا هو البرودوي ان بلس البرودوي ان بريم، لانه عندي دو بوسيبيليتي ديال الاليميناسيون ديال الهيدروجين. يعني هاد او اش كاين غير او اش وحده، يعني كنحيد فقط هاد او اش، ولكن بالنسبه للهيدروجين عندي دو بوسيبيليتي، كاين هاد الهيدروجين وكاين هاد الهيدروجين. يعني كندير لي دو بوسيبيليتي، يعني الا حيدت الهيدروجين من هاد الكربون كنحصل هاد البرودوي، الا حيدت الهيدروجين من هاد الكربون كنحصل هاد البرودوي ان بريم. من بعد كندير لهم الاروماتيزاسيون، يعني كنحصل على هاد البرودوي. الاروماتيزاسيون يعني كنرد هاد البرودوي كنردو اروماتيك، يعني كندير بيس كنزيد فقط دوبل لي ليزون دوبل باش كيوليو اروماتيك كما كتلاحظوا. هنا سيغما ليزون دوبل، هنا دوبل، هنا دوبل وهنا دوبل كما كتلاحظوا، حصلنا على هاد البرودوي او. يعني ملي كندير لهم اروماتيزاسيون يعني كيولي برودوي واحد، ما كيبقاوش دو برودوي. اذا بالنسبه للبنزين ملي كيرياجي مع هاد لي دو رياكتيف، يعني هاد ال سي ال 3 كيأغاشي الكلور وكيتفورما الالكتروفيل اللي هو اش 3 سي دوبليزو او بلس. اذا هذاك الالكتروفيل اللي تفورما كيتفيكسا في البنزين كما كتلاحظوا. هاد ال سي 3 اغاشا سي ال بلس وكنحصل على الالكتروفيل اللي تفورما. اذا هاد الالكتروفيل اللي تفورما كيتفيكسا في في البنزين، لان هنايا دائما لو سونتر ريش هو اللي كياتاكي لو سونتر بوف، وكنحصل على هاد البرودوي بي كما كتلاحظوا. الالكتروفيل اللي تفورما كيتفيكسا في البنزين. اذا البرودوي بي كيرياجي مع اش 3 ام جي بي ار اش 2 او، يعني في مرحله اولى كيرياجي مع الاورغانومانيزيا، في مرحله ثانيه مع اش 2 او. اذا هنايا اورغانومانيزيا، هاد اش 3 ديال الاورغانومانيزيا يتصرف كوم ان نيكليوفيل، يعني اتاكي الالكتروفيل. اذا كما كتلاحظوا كندير لي شارج بارسيال دلتا موان دلتا بلس، دلتا موان دلتا بلس، ديما الموان اتاكي بلس ترانسفير دو شارج، وكنحصل على كما كتلاحظوا على هاد البرودوي. يعني هاد سي غتفيكسا فيه اش 3 ديال الاورغانومانيزيا. اذا او موان اش اغاشي اش من اش 2 او وكنحصل على او اش كيف ما كتلاحظوا. اذا هذا هو البرودوي دي. البرودوي دي كيرياجي مع بي سي ال 5 اللي كيتسمى بنتاكلورور دو فوسفور، كنبدل فقط او اش بالسي ال كما قلتوا، او اش كنبدلها بالسي ال. اذا هذا هو البرودوي او. البرودوي او كنزيد عليه ام جي مغنيسيوم. اذا ام جي نزيدها بلاص حدا السي ال كما كتلاحظوا، كنحصل على اورغانو مغنيسيا. اذا الاورغانو مغنيسيا كيرياجي مع سي او 2، كنحصل على اسيد كاربوكسيليك، لان سي او 2 هي الستركتور ديالو هي سي دوبليزو او دوبليزو او. اذا هنا عندي دلتا موان دلتا بلس دلتا موان دلتا بلس دلتا موان، وهذا الكربون كيكون عنده دو دلتا بلس باش كيوازن هاد لي دو دلتا موان. اذا ديما لو موان كتاتاكي بلس ترانسفير دو شارج، وكنحصل على هاد الانترميديير كما هاد البرودوي كما كتلاحظوا بلاصه ام جي سي ال غادي تولي سي دوبليزو او او موان. وهاد الانترميديير اللي حصلنا عليه هي رياجي مع اش 2 او، و اش 2 او راه هي اش ليزون او اش. كندير لي شارج بارسيال دلتا موان دلتا بلس، لان الاكسجين بلس الكترونيغاتيف من الهيدروجين. او موان كتاغاشي اش ديبار ديال ايون هيدروكسيد او اش موان، وكنحصل فقط هنا اش، كنزيد فقط هنا اش باش كيولي برودوي. يعني البرودوي ما عمره ما كيكون عنده ان شارج نيجاتيف ولا بوزيتيف، يعني هذا كيتسمى انترميديير رياكسيونيل. البرودوي خصو يكون نوتر، يعني موليكول، يعني محايد كهربائيا. اذا هذا هو البرودوي اف. اذا البرودوي اف كيرياجي مع اس او سي ال 2، هنا فقط كنبدل او اش بالسي ال. دائما هذا هو التاثير ديال اس او سي ال 2 اللي كيتسمى كلورور دو تيونيل، كنبدل او اش بالسي ال. اذا هذا هو البرودوي جي. البرودوي جي كيرياجي مع اش 2 بي دي كاتاليزور،
BASO4. في هذه الحالة غادي نحصل لها الدهيد كيف ما كتلاحظوا، يعني حتى هاد سي H3 كتبتهم بهذا الشكل سي دبليو او، يعني بلاصة سي ال كندير فقط اش. اذا بالنسبه للسؤال الاول، établir la structure de tous les composés représentés par des lettres en déduire celle de A. يعني كيكون عندي A اللي لا فورمول ديالو سي 18 اش 20 كيرياجي مع او 3 زد، كنحصل لا بي اللي هو سيتون بلس سي اللي هو الدهيد. اذا البرودوي بي هذه هي لا ستركتور ديالو، والبرودوي سي هذه هي لا ستركتور ديالو. اذا ملي هذاك البرودوي ا او لا السبسترا اللي كنقلب عليها، يعني ملي كندير لها او 3 زد ان اش 2 او غادي تكون بهذا الشكل كما كتلاحظوا. يعني انطلاقا من بي و سي غادي نلقى لا ستركتور ديال البرودوي ا اللي كنقلب عليه كما كتلاحظوا. ملي غندير له هذا البرودوي ا، ملي غندير له او 3 زد ان اش 2 او، يعني كتكون كوبور اوكسيدونس ديال الدوبليزون وكنحصل على هاد لي دو برودوي. إذا السؤال الثاني، sachant qu'une 6 dihydroxylation avec KMnO4 dilué de l'alcène A donne un mélange de stéréoisomères RS-SR, déterminez la stéréochimie de A, expliquez en donnant les deux stéréoisomères. إذا كيكون عندي البرودوي A كما كتلاحظوا اللي حصلت عليه، اللي حصلت لا ستركتور ديال l'alcène A اللي لا ستركتور ديالو كما كتلاحظوا لا ستركتور سيمي ديفلوبي، و لا فورمول شيميك سي 18 اش 20 يعني كيرياجي مع KMnO4 ديلوي. هنا كندير 6 دي هيدروكسيلاسيون، يعني كما كتلاحظوا هاد ذرتي كربون ديال الدوبليزون يعني كنوقع كندير فيهم كيتفيكس فيهم او اش كما كتلاحظوا، وكيكونوا في نفس الجهه كما 6 دي هيدروكسيلاسيون. الا كانوا ترونس كيكونوا واحد الفوق وحده لتحت. اذا هذا هو التفاعل ديال الالسين مع واحد لوكسيدون فيبل. في هذه الحاله خدمنا بالكائم او دوليي، ولا نقدروا نخدموا بالاو اس او 4. اذا كما كتلاحظوا، اذا هذا هو البرودوي اللي حصلنا عليه. اذا نقدروا نكتبوا هذا البرودوي بهذا الشكل كما كتلاحظوا ار اس اولا اس ار، يعني كنعطيو هذوك لي ستيريو ايزومير ار اس و اس ار. اذا ضغطوا الان على الرابط موجود اسفل الفيديو تلقاو هذا البي دي اف. اذا هذا هو البي دي اف اللي تلقاوه اسفل الفيديو. اذا هذا الشيء اللي شرحنا في الفيديو يعني موجود الان على شكل بي دي اف، يعني ممكن ترجع له الى في اي وقت يعني بغيتي. اذا الى هنا ينتهي الفيديو. اذا الى هنا ينتهي الفيديو، ننتقلوا الان الى الفيديو الموالي اللي غنشرحوا فيه ليكزامان 4.